السلام عليكم. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض فلات متقطع خطوط، وهنعمل تحتيه بيت نور عدل. لو انت بتشوفنا لاول مره انزل تحت اشترك في القناه، والناس اللي بتشوفنا على طول يا ريت يا شباب ما ننساش لايك للفيديو. يلا بينا نبدا. انا بالفعل جهزت بيت النور العدل، ركبت شرايح 30 سم، اخدت وزن على 24 سم وقطعت الزياده، وقفلت شرايح الجبس بتاعت بيت النور الداخليه عشان نبدا نشتغل الفلات من فوق. طبعا الفلات اللي متقطع خطوط انا عامل لك ليه فيديو بالفعل، الفيديو ده شرح رسم وشرح تنفيذ، ممكن تتفرج عليه عشان تفهم الفيديو اللي احنا شغالين فيه ده. اول حاجه بتعملها ان انت لو معاك صوره هتشوف اتجاه الخطوط بتاعتك فين، وتبدا ان انت ترسم خطوط بالطول تكون مشابهه، يعني فيها شبه من نفس الصوره بتاعتك. لو انت ما معكش صوره بتبدا ان انت تقطع السقف بخيالك. تابع معايا الفيديو وشوف التقطيع اللي انا هقطعها، وفي اخر الفيديو قول لي عجبتك ولا لا. اول حاجه طبعا بتعملها ان انت بتحدد اتجاه الخطوط بتاعتك. كمثال اول خط هبدا بيه، هبدا مثلا من ربع الجنب ده لحد ربع الجنب الثاني. فبتعمل ايه؟ بتيجي في بدايه الجنب بتاعك وبتعمل علامه، وتروح الجنب الثاني اللي زيه وبتعمل علامه. حددت بدايه الخط وحددت نهايه الخط، بتجيب خيط العلام وبتوصل العلام ببعضه. كمثال ده كده اول خط حددته، تقف قدام الخط بتاعك مستقيم، وتجيب المتر بتاعك بتمسكه بالعرض على الخط، بتاخد مقاس او بتحدد مقاس 30 سم، نص ال 30 يمين ونص ال 30 شمال. ليه 30 سم؟ عشان لما تخش قيمه بيت ليد 10 سم من اليمين و10 سم من الشمال يتبقى معاك مثلا 10 سم في النص، او 7 يمين و7 شمال، والفراغ اللي يتبقى معانا هو ده اللي هيكون مقطوع من الفلات. زي كده 15 يمين و15 شمال. بتيجي في الجنب الثاني في نهايه الخط، تقف مستقيم قدام الخط بتاعك وتمسك المتر بالعرض، يعني ما تشطرش ايدك كده او كده، لا انت بتمسك المتر بالعرض مظبوط، وتعمل مقاس 15 يمين و15 شمال، وتجيب خيط العلام وتبدا توصل العلامين الاثنين دولت بالعلامين الاثنين اللي كانوا في بدايه الخط. وكده الخط بتاعي اتعلم نهائي تمام، بحيث الزاويه تركب يمين وتركب شمال. خط النص ده ما بنعملش بيه حاجه، هو مجرد خط بشتغل عليه يمين وشمال. ده كده اول خط خلص. بتقطع بقى السقف بتاعك باي اتجاه. الحاجه الوحيده اللي مطلوبه منك هو ان انت ما تنساش خط النص كنت واخد مقاسه على كام. كمثال خط النص ده انا واخد مثلا مقاس على مثلا متر او متر 20، تبقى فاكر المقاس ده، وكذلك الامر من الجنب الثاني تكون فاكر المقاس ده، عشان لما هنقفل فلات خالص هتطلع تقيس نفس المقاسات. يعني هتيجي من الجنب ده وتقيس المتر 20 تقريبا اللي انت كنت قايسها، ومن الجنب الثاني تشوف انت كنت واخد مقاس على كام وتقيس، وهتشد خط النص تعلمه. وبعد ما تعلمه بدل ما تقيس 30 سم 15 يمين و15 شمال، لا انت هتبدا ان انت تسيب بيت ليد، هتقيس مثلا 5 يمين و5 شمال، تسيب 10 فراغ وتعلم. هتعلم خيطين تاني زي دول، بس هنسيب قيمة بيت الليد عشان هنقطع الفلات على الخطين الاتنين اللي هيترسموا اللي هم بتوع الفينش. ودي فكرة اللصق في الفلات اللي متقطعة خطوط. انا شرحت لك خط، الخطوط كلها هتتعمل بنفس الطريقة. كده انا حددت الخطوط بتاعتي كلها. طبعا انا بشرح لك اساسيات، مش لازم اقول لك اتجاه الخط بتاعي كان ماشي ازاي، بشطر عدل بزاويه في الاتجاه اللي يعجبك. هنمسح دلوقتي نقط التقابل. ازاي تمسح نقط التقابل؟ ده فراغ او ده الخط اللي هيتقطع، مثلا الخط ماشي بالطول تقاطع مع خط تاني ماشي بالعرض، كل الخطوط اللي عند نقط التقابل بتتمسح زي كده. اي حاجه في النص بتمسحها، كذلك الامر الاتجاه الثاني اي حاجه في النص بتمسحها، بحيث تكون بالشكل ده، مفيش علامات في النص ولا في الطول ولا في العرض. وده شكل السقف بتاعي بعد التقطيع. هنبدأ دلوقتي في مرحلة تركيب الزاوية.
كده احنا ركبنا كل الزاويه بتاعتنا. هنبدا دلوقتي في تركيب شرايح الجبس. شرايح الجبس انا هقطعها 15 سم. وكده كل شرايح الجبس بتاعتنا ركبت. هنبدا دلوقتي في مرحله ان احنا نوزن شرايح الجبس دي ونقطع الزياده. طبعا شرايح الجبس دي انا مركبها السقوط بتاعها 15 سم. شريحه الجبس بتاعت بيت النور اللي تحت انا وازنها وقاطع الزياده على 24 سم. هاخد مقاس على 12 سم واعمل علام واطلع وانزل بالميزان اوجه الضوء على علام ال 12 سم ونبدا في مرحله التقطيع. وكده شرايح الجبس بتاعتنا كلها اتوزنت وقطعنا الزياده. هنبدا دلوقتي في ان احنا نركب الزاويه اللي تحت شريحه الجبس. ركبت كل الزاويه اللي تحت شريحه الجبس. هبدا دلوقتي ان انا معجن بيت الليد من الداخل للسقف كله. بعد ما بتمعجن شرايح الجبس الداخليه بتاعت بيت الليد نبدا دلوقتي ان احنا نحط اومج وسيهات في المناطق الواسعه او الفاضيه عشان لما نقفل فلات نلاقي اماكن نربط فيها. اول حاجه هعملها ان انا هثبت حرف ال اللي بيشيل الفلات. بخش جوه كل مستطيل زي كده وبرسم خط بالطول بحيث اثبت حرف ال في اتجاه واحد. خلصت تركيب حرف ال للسقف كله بتبدأ تركب قطع الأوميجا. وكده قفلنا السقف بتاعنا كله اوميج وسيهات وفوتنا خراطيم الكهرباء بتاعت بيت الليد. هنبدأ دلوقتي ان احنا نقفل فلات.
كده السقف بتاعي اتقفل فلات، حطيت شاش ومعجنه الفواصل. هبدا دلوقتي ان انا احدد اتجاه الخطوط بتاعتي. اول حاجه بعملها برسم خط النص بتاع كل خط من الخطوط اللي انا عملتها. كمثال اول خط رسمته كان على بعد 73 سم من الجنب ده، ونهايه الخط من الجنب ده كان على بعد متر 31 ونص. بتطلع تحدد المقاسين الاتنين بتوع بدايه الخط وبتوع نهايه الخط. كده انا حددت اول خط، حددت البدايه بتاعته، حددت النهايه بخيط العلام وبوصل العلام ببعضه. حددت الخط بتاعي، ببدا امسك المتر على الخط بالعرض من اول الخط ومن اخر الخط، وابدا اسيب قيمه بيت الليد اللي انا عايزها. الاول كنت سايب 15 يمين و15 شمال، يعني الفراغ ده كان 30. دلوقتي هسيب 7 يمين و7 شمال، بحيث القطع ده يكون 15 سم، عشان لما اقفل شريحه الجبس بتاعت وش بيت الليد الخارجيه شريحه يمين وشريحه شمال، يعني سنتي ونص وسنتي ونص، يعني 3 سم. 3 سم من 15 يتبقى معايا شريط 12 سم مقطوع. وكده اول خط اتحدد. كل الخطوط بتاعتك بتحددها بنفس الطريقه. علمت السقف كله، هبدا في مرحله التقطيع. وكده السقف بتاعنا كله اتقطع. هنبدأ دلوقتي نركب الزاوية الخارجية بتاعت بيت الليد. ركبت كل الزاويه الخارجيه بتاعت بيت الليد. هبدا اركب شرايح الجبس الخارجيه بتاعت وش بيت الليد. شريحه الجبس دي هيكون المقاس بتاعها 6 سم.